السلام عليكم المشاهدين المشاهدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وبعد غيبة طويلة من اليوتيوب، أخيرا جيت لكم بهذا الفيديو. هي طريقة طبخ الغوتي، طريقة بجميع التفاصيل ديالها من يد الشيف عبد الرحيم. نصائح جد مهمة، تابعوا الفيديو من الأول حتى الآخر. السلام عليكم احباب المتتبعين، كما كتشوفوا معنا هذا اللحم تاع الروتي، الروتي de veau تاع العجل. voilà، راه déjà مفيجلي من عند ال boucherie وحلال. غادي نحيدوه له من هذا البلاستيك تاعو ونوجدوا له l'assaisonnement تاعو تاع الملحة والبزار وشوية ديال اليازير وشوية ديال الزعتر، le thym، زعتره. نسوطيوهم في la poêle مزيان، و après غادي تشوفوا معنا في الطريقة في التحضير كيفاش غادي ندخلوا après الفران. يعطيك الصحة. السلام عليكم الاحباب المتتبعين، كما كتشوفوا درنا شوية ديال زيت الزيتون، حطينا اللحم ديالنا هكذاك، درنا شوية ديال الملحة والبزار، شوية ديال ورق موسى، شوية تاع اليازير وشوية تاع الزعتره. هذه اللي كما كتشوفوا هذا c'est le thym، c'est زعتره. هادو نبقاو نقلبوا فيهم حتى ياخذ ال couleur ديالو على هاد الطريقة هذه. كي تشوفوا بدا يتحمر على الطريقة خاصو يتقلب. voilà، نحركو غير les fourchettes de doigts، هاد les fourchettes هادو. voilà، كما كتشوفوا حتى ياخذ هاد ال couleur هذا، après غادي ندخلوه الفران. كنديرو كنديرو زعتره، le thym. زعترة. حتى هي كنرميوها هنايا، c'est bon. باش نسمو. كنسمو و toujours كنديرو c'est poivre. انا الطريقة ديالي كنخلط ديما الملحة مع البزار باش كندير مرة واحدة. ملحة مع البزار. ما نعاودش ما نديرش الملحة ونعاود ندير البزار، كنخلطهم بجوجهم. ميلونجيهم احسن. احسن ليا باش كتجيني طريقه يعني زوينة. زوينه. واش كنعرف القياس اللي كناخذ ديال الملحة والبزار في نفس الوقت. voilà. اي والله يعطيك الصحة، شكرا. لا لا ولا سؤال. الله يعطيك الصحة الشيف عبد الرحيم، تبارك الله عليك، والله تبارك الله عليك ما شاء الله. voilà، الروتي ديالنا هو حمرناه وجبناه. alors قالوا غير نغطيوه après بال papier sulfurisé كما غتشوفوا معايا. voilà، يتغطى هكا بال papier باش ما يحاولش يلصق. ونوصيكم وصية، يعني toujours الالومنيوم عمركم ما ديروه direct على اللحم، parce que مع الطياب كيطلق ديك الكحوليه ديالو في الماكلة. دائما في الاول papier cuisson. papier cuisson، حيت الالومنيوم الا كان منه الماكلة غتلاحظوها فاش تحيدوا الالومنيوم غتلقاو النقاط كحلين في اللحم ولا في ال produit اللي درتو. شكرا على النصيحة. voilà، ايوا على الطريقة هذه. الله يعطيك الصحة الشاف، والله اول مرة زعما في اليوتيوب شحال من مرة دبرت هكا على الفيديوهات ديال كيفية زعما كنديروا نطيبوا الغوتي، والله عمري تلاقيتها صراحة، كنت باغي هذا الشيء. هذه طريقه زوينة وكتخلي اللحم طري بالنسمه ديال الروتي، حيت الطريقة الصحيحة ديالو. اللحم الروتي ماشي بحال اللحم، حنا كاع الناس كطيب اللحم mais باش دير الروتي تاع le veau عنده الطريقة ديالو خاصة، ما فيش عطريه بزاف، ما فيش فيه غير الملح والبزار. طريقه اوروبية. طريقه اوروبية اكيد. ايوا شكرا، نفعتني انا وغادي نفعوا الناس، بارك الله فيك والله، شكرا. الله يخدك. احباب المتتبعين، كما شفتوا الروتي ديالنا راه وجد على من بعد جوج سوايع على درجه حرارة 180 درجه في الفران، وهو خرج راه طاب. voilà، c'est mou، c'est trop، voilà، il est bien cuit et tout ما شاء الله. voilà، وغادي نخليوه يبرد حتى يبرد مزيان، عاد ندوزو للطريقة باش نقطعوه ان شاء الله. voilà، دابا غادي تنشفوا مثلا. نحيد لها la sauce باش نجمع هاد la sauce هادي، هاد le bouillon، هاد le jus هذا c'est très important pour ال rôti. هاد le jus اللي كيبقى لينا هنا المرق تاع الروتي خصنا نكارديوه، parce que هذا هو اللي غنصايبو به la sauce ديال la champignon. voilà. ايوا ان شاء الله بلاتي نوريهم الطريقة. الله يعطيك الصحة. الله فيك. الشيف عبد الرحيم، الله تبارك الله عليك. قطعتو على هاد الطريقه. الطريقة هذه، oui. الله يعطيك الصحه. يعني تبارك الله ما شاء الله، راه طايب وفتي. الله يعطيك الصحه. يعني هذا كل morceau شحال غيتخرج منه personne؟ شحال personne غادي ياكل في هذا ال morceau؟ يعني هذا ال morceau شحال غادي تخرج به من؟ هذا كل la commande عندنا اليوم 8 الناس في la table. عندنا 8 الناس في الطابله، يعني كل rouleau غادي يخرج به كل rôti تقريبا فيه presque 2 كيلو، 3 كيلو. كل rôti راه فيه تقريبا 3 كيلو، كيوكل 8 الناس، 8 9، ça dépend. ça dépend، هو بين 8 و 10 الناس، mais les invités اللي عندنا اليوم عندنا 8 par table. عندنا 8 par table، 8 في الطبله. تبارك الله. ابخي ديرو في السنة وصافي، ما غاديش vas-y. المتابعين، دابا غنديرو la sauce champignon. كنديرو شوية ديال زيت الزيتون على هاد الطريقة هادي، نخليوها غير تسخن شي شويه. voilà، غادي نديرو les champignons تاعنا، نصوطيوهم تما باش يطيحو. voilà، تسخن، غادي تسخن الزيت. voilà ال champignons اللي قطعنا قبيله. شوية ديال زيت العود، ايوا، وغيرمي فيها ال champignons. voilà، على هاد الطريقة كما كتشوفوا. نحركهم شوية هكا مزيان حتى يطيح لينا الشامبينيون، وغادي نزيدوها شوية ديال ال soya sauce مليحه، شوية ديال البزار، ندير شوية ديال l'origan، شوية ديال الزعتر. après نتبعوا معكم المراحل. المراحل، d'accord. كيما شفتوا الشامبينيون ديالنا هو دابا راه بدا يغلي شويه. راه يهبط، بدا يهبط. صافي، وشوية غادي نزيدو فيه يطلق الماء تاعو، المليحه، بزار و la crème liquide وال soya sauce. المتابعين، كما شفتوا هذا هو le jus اللي كان عندنا قبيله. هذه هي المريقه فاش طاب ال rôti. voilà، كنزيدو على les champignons. المريقه ديال ال rôti صفيناها ودابا غنزيدوها على les champignons. voilà، كيف ما شفتوا نزيدو على les champignons ونخليوها طيب مع شي شويه. شحال زعما دقيقه؟ واحد 15 دقيقة تقريبا، ومن بعد نزيدو la crème liquide وشوية الملح بزار وشوية ديال بعد نتبعو نكملو المراحل. دابا 15 دقيقة تبقى في الطنجره. هذا هو الشامبينيون، طلق الماء ديالو، شوفوا شحال طلق ديال الماء، وراه فيه حتى ليدام ديال ال rôti. عندك يطيحوا. تبارك الله ما شاء الله. après واش غادي نزيد عليهم؟ في شنو درت هنا؟ الملح؟ واه، شوية الملح وشوية البزار، ونزيد عليهم المايزينا. المايزينا تزيدها دابا ولا après؟ حتى الاخر باش نجمعها شويه. شحال معلقه؟ واحد 4 ديال les cuillères. 4 ديال les cuillères كبار ديال المايزينا. ديال المايزينا. ايوا الله يعطيك الصحه. دابا غادير 7 د الباكيات هنايا، 7 يطرو، 8 د الباكيات، 8 يطرو في هذه الكمية كاملة. على حساب ال quantité تاع 150. على حساب ال quantité ديال 150 personnes. 150 personnes. ايوا تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحه. ها هو الشامبينيون ديالنا راه واجد، خاصنا نزيدو واحد 4 د المعالق د المايزينا باش la sauce تعقد شوية، باش تعقد la sauce. وراه خدات ال couleur ديالها مع داك ال soya sauce ومع le jus تاع الشامبينيون تاع ال rôti اللي زدنا. ايوا c'est bon، هذه ديال la sauce champignon. ايوا الله يعطيك الصحة. وكيف ما شفتوا الاحباب المتتبعين، هذه هي la sauce champignon ديالنا، درنا لها شوية ديال المايزينا، راه بدات كتعقد. c'est bon، غادي نقصوا عليها العافية شوية، نخليوها تغيد ويغيب شوية بالعافية مهيله. طيبها على العافية مهيله. voilà، تبقى على مهل. تجمرها. ديالنا راه هي موجودة كما شفتوا، راه عقدات، راه عقده، ماشي كما كانت قبيلة شوية مازال liquide. دابا عقدات. اخيرا la sauce ديالنا راه موجودة، وندوزو لل dressage ان شاء الله. ايوا ان شاء الله، الله يحفظك، بارك الله فيك. c'est l'haricot vert sauté، اللوبيا مسلوقة في الماء، خلينا الماء يغلي مزيان، ودرنا اللوبيا تاعنا تسلق، وغادي نحيدوها دابا راه تسلقت. ما خاصهاش طيب بزاف باش ما يمشيش لها ال couleur، خاصها تبقى في هذا ال couleur ديالها خضر باش تبان انها راه مازال مزيانه. وفين نحيدوها؟ كنخرجوها في الماء بارد، نديرو les glaçons، la glace مع الماء بارد، ومن هنا للماء بارد باش كتبقى l'haricot vert داك la couleur الخضر ديالها، باش تبقى في اللون ديالها. voilà. هاد l'haricot غادي ديرها accompagnement ديال ال plat د ال rôti. و l'haricot vert كما كتشوفوا الاحباب المتتبعين، ها هي خرجناها من الماء ودرناها في الماء بارد، راه بردت، ونخليوها باش. Les accompagnements, c'est les haricots verts, assaisonnement avec l'ail, الثومه وشوية ديال الملحة والبزار و huile d'olive، زيت البلديه، شوية ديال الربيع، صافي. وكنخليوه على طريقه الخضرة ديالنا. وعندنا les gratins dauphinois كما تشوفوا معنا، مقبوطين بال porte-pièce داك le cercle، كيجيو هكا accompagnement individuel. Voilà، كانت ال gratin dauphinois مع les haricots verts وال rôti de veau ديالنا ها هو راه هنايا. هذا كان هو الطبق تاع اليوم. اللحم ديالنا اللي حنا وجدناه tout à l'heure راه كان موجود، parce que في واحد 10 دقائق غادي نوجدوا لهم اللحم ديالهم، راه مقطع، راه طيب على حقو طريقو. نديروا ليه غير la sauce ديالو champignons والطبق يكون هو هذا موجود عندنا من هنا 10 دقائق. الله يعطيك الصحه. وكما كتشوفوا كانت هذه الطريقة النهائية تاع la sauce champignon ديالنا. Voilà، c'est crémeux، مزيانه وثقيله، ما خفيفاش، ما ثقيلاش بزاف. Voilà، c'est crémeux. هادشي اللي كاين. وحنا كنوجدوا دابا les invités ديالنا تاع ال mariage تاع اليوم. Voilà، حنا وجدنا لهم الطبق تاع اليوم، كان هو ال rôti de veau ب la sauce champignon، وكانت la salade composée comme entrée. La décoration, c'est les champignons, les tomates cerises sautées. Voilà. تبارك الله. الله يحفظك. هيا هذا. هادو les plats اللي غادي نحطو فيهم champignons décorés. بغيتي؟ اليوم كان هذا هو الطبق الرئيسي تاع ال rôti de veau avec les accompagnements, deux accompagnements avec le rôti, c'est les haricots verts et les gratins dauphinois. Voilà, avec la sauce champignon dessus. Voilà، كان هذا هو الطبق تاع اليوم. يلا vas-y. يا سعاد.